لو بتدوروا عن وصفات سهلة وسريعة واقتصادية توفر عليكم الوقت والمجهود، يبقى انتم اكيد في المكان المناسب. هشارك معاكم تحدي جديد من مطبخي. هنعمل 3 وصفات سهلة واقتصادية، واكلاتنا كلها وجباتنا سريعة. هتوفر معاكي بقى في حيرة كل يوم هنفطر ايه ونتعشى ايه. يا سلام بقى لو رايحة المصيف، يبقى اكيد الفيديو ده هيكون مناسب جدا ليكي، لانه اقتصادي وعلى قد الايد، وهيوفر معاكي كل حاجة تخطر على بالك، لان اي حاجة تنفع. مستعدين لتجربة حاجة جديدة؟ طب ما يلا بينا. اهلا وسهلا بيكم في